وصباح الخير خوتي، صبحتوا مزيانين بخيرين؟ طالقين النعيجات. شفت الحال تبارك الله مغيم داك، ان شاء الله الجو ديال الشتاء ان شاء الله بحول الله. طلقتهم هنا فينا في هاد الفصيصه فينا باش يشبعوا ان شاء الله، باش ندخلهم ان شاء الله بحول الله. حتى طاحت الشتاء ولا يكونوا شبعانين وما نسرحهمش هنا فينا في هاد الفصه هنا فينا باش ما يكرسوهاش بالغيس برجليهم وداكشي. وها هي الفصه ديال العام، ها هي الفصه ديال العام كيقولوا لها البرسيم. ها ديالي، ها هي البقوله جاية نايضه، هي كلها حنا ضربنا فيها هنا الفصه ديال العام وواحد القسيمه واحدة اخرى. اجي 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 هاك. وهذه ديال ال5 سنين هذيك، هاد الوقيته هذه كتعجز، كتبرد عليها الارض والسمراء كتعجز، ما كتبقاش تنوض مزيان، وهذا تبقى تحرق بالسمراء. ها كيما شفتوها انت كتحرق، ها كتبقاش كاع الورقة ديالها كاع كتجي ناجيه، كدير هكا الورقة ديالها. كنبقاو نطلقوا فيها النعيجات، بقاو دايما شبعانين. ان شاء الله دابا ان شاء الله هي تجي دابا الفصه ديال العام ان شاء الله، نبقاو نحشو لهم منها. ايوا هادشي اللي كاين الخوت، الله يكرمنا بالروان ان شاء الله. راه الجو داك الجو ديال الشتا والبارد، ايوا الله يكرمنا بالروان. نادر راني كنخليه هنا فينا، ها انتم هذيك هي بلايصتو مسكين. جو زوين الغيام، كاين ناس فينا اللي كتقطعوا الزيتون الا كتسمعوا المسقاط. الله يدير الخير اخوات، ونهاركم مبروك هذا، والله يرحمنا بشي شبعه ديال الشتا والفلاحه يحرثوا. وباش تعرفوا واحد القضية، راه وباش الانسان يديرها في بالو، راه نهار واحد الله في شهر 11 كتفتح الزريعه، الزرع البكري اللي يزرع البكري نهار واحد الله في شهر 11، نهار تفتح الزريعه الانسان يتكل على الله. شي لا وهلا تا تروا تا يكون العام شاتي ولا راه الحرث بالنية، الانسان ينوض يفلح يتكل على الله، وراه ما يكون غير خير ان شاء الله بحول الله. والله يجيب شي عام مبروك ان شاء الله بحول الله، وعام زوهر، ويتعوض ان شاء الله للفلاحين ان شاء الله ما ضاع في هاد السنين هادو اللي دازو. والله يدير الخير اخوتي، ونتمنى من الله نكون لقيت جميع المتتبعين ديالي ولا المشاهدين ديالي على خير وبخير. وكنشكركم بزاف على الكومونتيرات ديالكم الزوينة ولا الدعوات ديالكم الزوينة، وكنتمنى من الله وكنطلب من الله داكشي اللي كدعاوه معايا الله يعطيه لكم حتى نتوما بالاضعاف، ليا وليكم ولجميع المسلمين اخوتي. وكنشكركم بزاف ولا يحاشونا اخوتي، وتحياتي للمتتبعين ديالي كاع كاملين. وانا فراني مع النعيجات. ارساي والله يرحمنا ان شاء الله بالشتا، الله يرحمنا بالشتا. بدا حنا هاد البلايصه هادي راه حنا شوية لاقيين شوية ديال السقا كنسقيو هذا باش راه حنا معيشين هاد النعيجات، باش معيشين هاد الخويلات، باش راه كاين شي بلايص راهم مساكن معتمدين غير على البور، وكنا معتمدين على الله سبحانه الا هو. كاينين شي ناس مساكن اللي ما عندهمش السقا كاع ولا هذا غير البور. طاحت الشتا في الخلا راه كيسرحوا البهايم ديالهم، ما طاحتش الشتا كيبقاو غير العالف مساكن. وهذا راه لا كنت شفتو واحد الفيديو سبق كنت درتو في مدينة فقيه بن صالح، وبالضبط في خميس بن شكدال. وتحية للناس ديال فقيه بن صالح، وتحية للناس ديال خميس بن شكدال، وراكم في القلبه، عندكم تقولوا راكم منسيين ولا شي حاجة. كنقدم لكم التحية من هذا المنبر. دوك الناس مساكن والله القسم الا صابرين واحد الصبر ما يصبروا حتى شي واحد مع البهايم باش معيشينهم. الفصه كيشريو البال ديال الفصه بالثمن، يشريو البال ديال التبن بالثمن، يشريو الخيش ديال التبن بالثمن، يشريو العلف بالثمن، ومقابلين البهايم وشادين فيها وما كاينش المسرح. الا شفتو داك الفيديو راه كانت الغنم كتمشي غير غادي غير في الحجر. فنتمناو من الله هذا العام هذا، وكنطلبوا من الله وكنتضرعوا من الله سبحانه وتعالى هو يشفع فينا ويرحمنا ويشوفنا ويشوف فينا بعين الرحمة ويرطب علينا ويرحمنا بالرواية ان شاء الله بحول الله، ويرحمنا بالشتاء ويشبعنا من الشتاء ويعطينا الشتاء على قد النفع اللي تعوض الفلاح هاد السنين هادو اللي دازو وتشبعت الفرشة المائية. ونتمناهم الله الخير، وحنا كنطلبوا من الله الخير ودايرين قينا في الله سبحانه وتعالى هو ربي ما يخيبناش، اللي داير قينا في الله كاع كله ما يخيبش. والله يهنيكم في هاد الساعة خوتي، ونهاركم مبروك.